في لا فيديو اللي فاتت دونك ما بغيتش نشارك لكم لي تيب كاملين في ان فيديو باش ما يكونش لا فيديو طويله. دونك جو بريفير كل تيب دو فونكسيون نديرو في ان فيديو. دونك في هاد لا فيديو هادي سي لا سويت ديال لا فيديو اللي قبل منها اللي فيها كيف قلنا لو تيب دو فونكسيون اف دو اكس ايغالا ا اكس او كاري. دابا كاين ان اوتر تيب اللي هو اف دو اكس ايغالا ا سور اكس. اوكي دونك كيفاش كنتعامل مع هاد لو تيب دو فونكسيون؟ دونك حتى هو كنمشي نقلب على هاد الكويفيسيون ا اللي كيكون في لو نيميراتور اللي هو في البسط ا. دونك سا ديبون على لو سين كنخرج لي فارياسيون ديالي. دونك الا كان عندي ا بوزيتيف كيكون عندي طابلو دو فارياسيون بهاد لا فورم ها. اوكي هنايا جو برون اكس، هنايا كندير اف، هنايا موان لانفيني، هنايا بلوس لانفيني، وهنايا زيرو. كندير هنا دو بار، جاجوت دو بار. اوكي علاش؟ حيت لو زيرو ما يمكنش يكون عندي في الدينوميناتور، يعني اكس ما يقدرش ياخذ ليا ان زيرو. دونك جو مي هنايا دو بار. سكي في دابا كيفاش غادي نلقى لي فارياسيون؟ قلنا الا كان ا بوزيتيف لي فارياسيون كيكونوا بحال هكا. لا فونكسيون كتكون ديكرواسونت هنا و ديكرواسونت هنا في لي دو كوتي، سا مارش. وكيكون عندي هذا هو الطابلو دو فارياسيون. دابا سي ا اي نيجاتيف، طابلو دو فارياسيون كيكون بهاد لا فورم هادي. كندير هنا اكس اف موان لانفيني، توجور عندي زيرو او ميليو، بلس لانفيني دو بار. لا فونكسيون تكون كرواسونت كرواسونت. اوكي دونك هاد لو تيب دو فونكسيون كنتعامل معاه بهاد الطريقه هادي. دابا هذا هو الطابلو دو فارياسيون اللي سميناه طابلو، عقلوا عليه، دو فارياسيون. دابا غادي نشوفو كومون تراس ولا كيفاش نلقى لا كورب ديالي. بالنسبه لهاد لو طابلو لا كورب كتكون بحال هكا، كتكون عندي بحال هكا ديما ان غوبير، سا مارش. كيكون عندي بحال هكا ولا كورب ديالي كيفاش غادي تكون؟ دونك عندي لا فونكسيون كرواسونت غادي تجي بحال هكا ياك، ونهاية هنا غادي تجي بحال هكا. دونك هذه هي لا كورب ديالي سي دو اف، كتكون بحال بهاد لا فورم. بالنسبه للطابلو الاخر لا فونكسيون كيفاش غادي نرسمها ولا بيان كيفاش غادي تكون عندي لا كورب ديالها؟ ان غوبير عندي او هنايا لوريجين، حتى هنا ندير او. لا كورب ديالي كيف قلنا عندي كرواسونت. دونك كيفاش غادي تكون عندي لا كورب؟ دونك لا كورب ديالي غادي تكون بحال هكا، جايه من هنا طالعه بحال هكا وغادي تكون بحال هكا لا كورب ديالي. دونك كيف كتشوفوا لا فونكسيون كتقرب لي زاكس مي ما كتقاطعش معاهم. هنايا كتقرب لاكس مي ما كتقاطعش معاه، انسي دو سويت. كتكون قريبه لاكس ديالي مي ما كيتقاطعوش، سا مارش. دونك هذا هو سي دو اف. اوكي دونك غادي نشوفو دابا ان اكزامبل نحاولو نديرو ليه يعني هادشي اللي شفنا في لا لوسون ديالنا. دونك هنايا كيف كتشوفوا سي دو اف راه فيه دو بارتي. قبل ما ندوز ليكزامبل بغيت نشرح هاد البوان هادي. دونك راه سي دو اف هذا سي دو اف وهذا تا هو سي دو اف. هذا سي دو اف راه هذا تا هو سي دو اف، غير هنايا ماشي كيف كتشوفوا كل فيه دو بارتي. سي دو اف فيه هاد لا بارتي هادي وفيه هاد لا بارتي هادي، مي راه بجوجهم سو سون لا كورب ديال لا فونكسيون اف. دونك غناخدو ان اكزامبل pour expliquer يعني la fonction كيفاش غادي نتعاملوا معها. Donc je prends f de x égale à moins 2 sur x. Donc كيفاش غادي ندير؟ دونك كيف قلت لكم خاصني نشوف الكويفيسيون ا اللي عندي الفوق في البسط. شحال هو عندي moins 2. on a moins 2 inférieur à 0 ياك، il est strictement inférieur à 0 ça veut dire négatif. دونك كيف شفنا في لا لوسون ملي كيكون عندي ا نيجاتيف طابلو دو فارياسيون، طابلو دو فارياسيون كيكون عندي بهاد لا فورم. دونك جو برون ان طابلو بحال هكا اكس اف لي موان لانفيني، قلنا هنا لو زيرو
وهنايا plus l'infini. Ça marche. Tant que A est négatif, donc la fonction تكون croissante حتى هنا. Ça marche. دابا كيفاش غادي ندير la courbe CDF. La courbe. Donc la courbe CDF كيف باش نقويلها في la fonction الاخرى. Donc je dois prendre واحد طابلو كيتسمى طابلو دي فالور، كناخد فيه كالكو فالور باش يعاونوني باش نرسم لا كورب ديالي. ديما كناخد هنا اكس، هنا كناخد اف دو اكس. كناخد جو بريفير ناخد واحد هنايا دو بريفيرونس، ناخد 6 ديال لي فالور. دونك 1 2 3 4 5 6. دونك هاد لي فالور هنايا خاصني كناخدهم كالكونك، غير خاصني جو دوا ريسبكتي الانترفال اللي عندي هنا موال لانفيني 0 0 بلس لانفيني. دو بريفيرونس ناخد 3 ديال لي فالور اونتر موال لانفيني 0 و 3 ديال لي فالور اونتر 0 بلس لانفيني. سا مارش. دونك هادي سي اون تكنيك عقلوا عليها. نبدا بلي فالور لي اونتر موال لانفيني 0. دونك غادي نبدا بلي فالور اونتر موال لانفيني 0. ناخد دي زيكزامبل. مثلا جو برون موان 1 moins 2 et moins 3. Ok? Les deux, ce sont des valeurs entre moins l'infini et 0. D'abord, entre 0 plus l'infini. On a 1, 2, 3. Ok? هنا كاين اللي غادي يطرح لي لا كيسيون سويفونت، يقول لي مسيو علاش tu n'as pas prendre le 0. كيف قلت لكم لو 0 كيف كتشوفوا فيه دو بار، سكيل في انني جي با لو دروا دو بروندر 0. علاش؟ حيت لا فونكسيون عندي فيها بسط ومقام، يعني المقام ديما ديفيرون دو زيرو، سكيل في ان لو زيرو راه ما داخلش في الدومين دو ديفينيسيون. يعني لو زيرو ما كناخدوش، كناخد غير لي فالور الاخرين ابار لو زيرو. حيت سي جو برون ان زيرو هنايا راه سا بوز ان بروبليم، سكيل في انني كان ايفيتي كندير دو باغ هنا في الطابلو، وحتى في لي فالور هنا اللي كناخد ما كناخدش لو زيرو. اوكي. بالنسبه لهاد لي فالور راه فوزافي لو شوا، تاخدو كيف ما بغيتو، غير يكونوا اون اوردر. مثلا نقدر ناخد 1 4 5 moins 3 moins 4 مثلا ou bien moins 5. donc vous avez toute la liberté pour choisir هاد. غير de préférence ناخدهم صغار، دي فالور صغار، باش حتى في لو كالكول ما يجيني صعيب شويه لو كالكول، حيت جو دوا كالكولي لي زيماج ديال هادو يعني اف ديالهم. دونك ملي كندير لو كالكول ديالي ناخد دي فالور صغار باش pour faciliter le calcul. دونك دابا غادي نمشيو نكالكوليو يعني لي زيماج ديال هاد لي بوين اللي خدينا. يعني جو دوا كالكولي اف دو 1 اف دو 2 اف دو 3 اف دو موان 1 اف دو موان 2 اي اف دو موان 3. ها هما حطيتهم هنايا. نبداو ب اف دو 1. دونك كيفاش كنكالكولي اف دو 1؟ كنرجع لا فونكسيون جو رومبلاس اكس بار 1. دونك سي جو رومبلاس اكس بار 1 شنو غادي يولي عندي؟ غتولي عندي موان 2 سور ماشي اكس سور 1. فوالا. دونك غتولي عندي موان 2 سور 1. موان 2 sur 1 هي موان 2. Ça marche. موان 2 sur 1 هي موان 2. f ديال 2 la même chose. Je remplace x par 2. غتولي عندي موان 2 sur 2. موان 2 sur 2 هي موان 1. اوكي. f de 3 la même chose. هي موان 2 sur 3. اوكي. f de moins 1. f de moins 1 هي موان 2 sur moins 1. لو موان مع الموان تمشي تبقى لي 2 سور 1 اللي هي 2. اف ديال موان 2 هي موان 2 سور موان 2. اوكي. موان 2 سور موان 2 شحال تعطيني؟ هي سي 1. و اف ديال موان 3 هي موان 2 سور موان 3. غتمشي لو موان مع الموان تبقى لي 2 سور 3. دونك هادو هما لي فالور اللي خرجوا لينا بالنسبه لا فونكسيون ديال. دونك بالنسبه لموان 2 سور 3 دونك من الاحسن نديرها نحسبها. صافي دير 2 ديفيزي باغ 3 تعطيني هي موان. دونك لقينا 2 سور 3 موان 2 سور 3 هي موان 0.6 و 2 سور 3 هي 0.6. دونك نكتبها هنايا 0.6. سا مارش. دونك هاد لي فالور اللي درت هنا اللي حسبتهم غادي نجي نحطهم هنا في لو طابلو ديالي. دونك قلنا اف ديال 1 خرجت لينا موان 2. دونك نكتب هنايا موان 2.
f ديال 2 c'est moins 1 و f ديال 3 c'est moins 0,6. f ديال moins 1 خرجت لينا هي 2 و f ديال moins 2 c'est 1 و f ديال moins 3 هي 0,6. دابا لقينا لو طابلو ديالنا، غادي نمشيو ناخدو يعني لا كورب ونديرو لا ريبريزونطاسيون بور تراسي لا كورب ديال. دابا on va passer à la représentation graphique. دونك كناخد ان repère كيف كتشوفوا اللي هو هذا يكون orthonormé direct. دونك orthonormé يكون هذا perpendiculaire مع هاد لاكس، ويكون عندي نفس لا ديستانس اللي كناخد هنا كناخدها في لي هنا. دونك ليشيل ديالي يكون كيف ما هو، ما تاخديش 1 سنتيمتر هنا 1 سنتيمتر هنايا ainsi de suite. دابا je dois présenter هاد لي بوين في لا كورب ديالي. دونك je commence بهاد لي بوين هادي اللي هي 1 moins 2. اوكي دونك عندي 1 في x و moins 2 لتحت في لاكس دي زيكراك. دونك عندي هنايا غتجيني هنا البوين ديالي ها هي 1 moins 2. اوكي دابا ندوز للبوين الاخرى اللي حداها اللي هي 2 moins 1. ها 2 moins 1 دونك غتجيني هنا. اوكي لا بوين الاخرى اللي هي 3 moins 0,6. ها 3 moins 0,6 تقريبا فايته النص ديال هنا، دونك تقريبا غتجيني هنا. دونك غتجيني لو بوين ديالي هي هادي. سي كلير. دونك هادي لا بارتي الاولى. دابا نجي لهنايا moins 1 2 عندي moins 1 2 ونطلع عند 2 هنا. ها هي moins 1 وطلعت عند 2. عندي moins 2 1 ها moins 2 وغادي نهبط عند 1. دونك البوين ديالي غتجيني هنا. اوكي moins 2 1. عندي البوين الاخرى اللي هي moins 3 0,6. دونك moins 2 عندي هنايا moins 2 1 ها moins 2 ها 1 ça marche. عندي الاخرى عندي moins 3 0,6 ها moins 3 نطلع عند 0,6 تقريبا il dépasse le milieu النص ديال هادي. سي كلير. دونك لقيت لي بوين ديالي. دابا غادي نمشي je dois lier entre هاد لي بوين manuellement bien sûr. دونك نبدا بهاد لا بارتي كندير بحال هكا. دونك جو لي هاد لي بوين بحال هكا. دونك لا كورب ديالي انا جيت درت لا ليزون ديالي بيان سور. لا كورب ماشي ليميتي بهاد لي بوين. جو تيرمين لا كورب ديالي كنطلع كي قلت لكم كيقرب اللاكس مي ما كيتقاطعش معاه بهاد لافا. حتى هنايا جو تيرمين كيقرب اللاكس مي ما كيتقاطعش معاه، يعني لا كورب ديالي غادي تكون بهاد لا فورم من هنا. سا مارش. لا فورم الثانيه من الجهه الاخرى دونك نفس الحاجه. كندير لا ليزون اونتر لي بوين بحال هكا و جو تيرمين لا كورب ديالي حيت ني با ليميتي بهاد لي بوين. هاد لي بوين انا خديت غير هذا. كاين واحد اخر يقدر ياخذ بزاف ديال لي بوين. دونك لا كورب ديالي ني با ليميتي بهاد لي 3 بوين. جو دوا تيرميني لا كورب ديالي كنكمل بحال هكا و انسي دو سويت. من هاد الكوتي هادي جو تيرمين لا كورب ديالي. غير ردوا البال سي فو بلي ما تقاطعوهمش مع هاد لاكس. سا مارش. دونك يكون غادي قريب ليه كيبقى قريب ليه مي ما كيتقاطعش معاه. اوكي دونك هاد لا كورب اللي تحصلنا عليها هي سي دو اف. Quand vous voyez que on a travaillé sur deux types de fonctions, f de x égale à a sur x ou f de x égale à x au carré. Donc غادي نخلي لكم des exercices à faire bien sûr وديروا ليهم حاولوا ديروا ليهم la correction. après غادي نشوفهم معكم وندير نعطيكم la correction ديالي انايا. Donc merci pour votre attention. à la prochaine inchallah. وقبل ما ننسى دونك راه il nous reste deux types de fonctions وحدين اخرين ابار هادو حتى هما غادي نشوفوهم. غادي نخلي لكم الريزومي ديالهم سو فورم دي فيديو. مهم ركزوا بعد على هادو نضبطوهم وندوزو لي زوطر. au revoir.